خدمني حقرني ما خلصنيش. Premier حبيت نولي للبلاد، والله غير حبيت نولي للبلاد. شحال خدمت عنده؟ 7 شهور، من 11 تاع الليل 4 تاع الصباح. حقرني، ماشي ما حقرنيش، mais 23 اورو 50، درت له حسابها 23 اورو 50، نخدم 7 sur 7. عاون عاون، ربي يعاونك، ربي اللي يمد، ربي اللي يرزاق، ماشي تالي ترزاق. بلا انا من اليوم فصاعدا درت قاعدة في راسي، اللي ياكلني نروح نديكلاريه. السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم فيديو جديد، راهو معنا خونا عزيز. خونا عزيز هدايا راهو هنا بلا كوارط، ربي يفتح عليه ان شاء الله وعلى كاع خاوتنا الحراقه ان شاء الله يا ربي. هو ضحية من ضحايا تاع les patrons ولا المعلمين اللي يخدموا الناس اللي ما عندهمش كوارط، يبروفيتيو من la situation ديالهم. تما كاين اللي ما يخلصوش ولا يجريك في الخلاص ولا يعطي لك زوج دورو. Sujet هذا راهو طغى هنايا في فرنسا ولا في الغربه. ريحوا معنا، تبعوا الفيديو حتى الاخر. فرنسا مليحة يا خو، فرنسا bien، تحايل فاش تجي تخدم، تجي تريح tranquille، تخدم تلقى روحك، باش تجي تخون تقلبها المشاكل ومنا تعشيها غير في ال garde à vue خويا، وتلقى روحك في البلاد وما درت والو. يجي لهنا يجي يخدم يقعد tranquille على روحو، ما يجيش يخون، ما يجيش شرب، ما يديرش مشاكل. الصباح يتكل على ربي. Voilà، ينوض الصباح يتكل على ربي، يروح يخدم على روحو. كيما حنا انا خدامين خويا، نوضو على 4 تاع الصباح يا خو، نوضو نخدمو، قال نديرو avenir على روحتينا، الحمد لله يا خو. Bien sûr تدي حقك. تبعت السرقة ما راك رايح دير والو خويا، راك رايح تقعد هكذاك تدور في واحد البلاصة ترودوبلي. اقسم بالله انا نعرف ناس، شفت ناس اقسم بالله غير يدوروا في واحد البلاصة يا دراهم كدا. ما كاش دير دراهم، دراهم حرام والله ما دير. دخل 200 300 في journée، قسما بالله ما دير بهم والو، والله ما دير بهم والو يا خو. لازم تخدم حلال هنا يا خو، خدم حلال على روحك، تريح tranquille، تنجح خويا. شوف زواج، تتزوج وريح tranquille خويا العزيز. كنا في البلاد اقسم بالله والو، شنو والو، ni خدمة ni والو. جينا لهنا الحمد لله انا خدامين، انا خدمو. انا في البلاد في عمري ما خدمت في البلاد، انا في البلاد ما نخدمش والله ما نخدم يا خو. في البلاد، البلاد jamais خدمت، جيت لهنا وليت نخدم، ما على باليش علاش. لا خدم هنايا ما كاش. تخدم في البلاد 100,000 خويا، تخدم البلاد 100,000 والله ما دير لك والو. هنا تخدم 50 اورو خويا، تكون اللي يعرف ولا يقدر يعيش بها سمانه. وتاع البلاد اللي راكم تشوفوا فيها فرنسا جنة وكذا منا، فرنسا ماشي جنة خوتي. فرنسا مليحة، فرنسا لازم تخدم، voilà، تنوض تخدم برد ولا تخدم. فرنسا خير من البلاد، تخدم. فرنسا تعطي لك ça dépend، تكون mineur تعطيك اوتيل، تعطيك قرايه كذا منا. Voilà، لازم تجي تقرا، تتعلم la langue، دير la langue روحك، تجيب métier على روحك. بلا métier ما راك رايح دير فيها والو هنايا، والله ما دير فيها والو بلا métier. تجرجر خويا، اقسم بالله غير تجرجر. لازم métier شباب، لازم تخدم خويا، تجي كوافير ولا مبليش. انا métier وطلع خويا، ضرب métier وطلع. Mais ماشي تجي من البلاد direct تخدم، عن بالك تجي لهنا تدخل فرنسا رايح نخدم انا خلاص. بالعقل les premiers temps هذوك، بالعقل بالعقل بالعقل، تعرف الناس، تعرف الاخر، تولي تخدم. وخطيكم الفلوكه خوتي. Voilà الفلوكه حراقه. حومتنا عندهم 2 mois ما بانوش خويا. بالله عندي ولاد حومتي قسما بالله راهم في 3 mois ما بانوش. كاين واحد Disparu. كاين واحد ديما chaque jour تروح للبحر. يا ربي يجيب. عندهم 2 mois et demi، presque 3 mois ما بانوش خويا. ما بانوا ولاد حومتي. اقسم بالله اللي هو في البلاد ما يزربش، ما يشوف عفسه، يشوف فيزا، وكاين des solutions، كاين عفايس. كيما انا جيت فيزا خويا، انا شريتها ب 65 مليون، شريتها وجيت في وقتها تاع فرنسا. Non تاع اسبانيا، جيت à l'aise يا خو، جيت à l'aise وهكذاك تلفت ليه. اقسم بالله تتلف لك شغل صعيبة كي تدخل لهنا l'Europe les premiers temps هذيك، mais تفوت 3 mois 4 mois 5 mois تبدا توالف، تدخل في الاخر c'est bon. والخدمة c'est bon، تولي تخدم خويا. Les premiers temps صعيبة خويا، اقسم بالله غير صعيبة، ما نكذبش عليك. Premier temps حبيت نولي للبلاد، والله غير حبيت نولي للبلاد. حبسوا عندي la police première fois، وليت نترعد خويا، خفت، حرت واش نحكي معاهم، حرت واش نقول لهم. Après c'est bon خلاص والفنا شوية بشوية، والفنا دخلنا يا شريكي bien، والفنا ولينا خدامين بشوية شوية. تامن بلي انا كي دخلت les premiers temps شحال كنت نخدم la journée؟ 7 sur 7 خويا، اقسم بالله 23 اورو 50، درت له حسابها 23 اورو 50، نخدم 7 sur 7 عند واحد تونسي في السناك. شحال خدمت عنده؟ 7 شهور، من 11 تاع الليل 4 تاع الصباح. يعطيك 23 اورو 50 la journée. اورو 50 la journée. حقرني، ماشي ما حقرنيش، mais انا لازم نخدم. على بالك كاري ستوديو ب 400 وحدي، عندي 300 اورو، بقاو لي غير 300 اورو. فهمت كيفاه؟ 300 اورو واش دير بها؟ mais معليش هكذاك، وخدمنا وتعبنا ونضنا ودرنا والحمد لله درك اخويا. صح، هذه تاع les patrons اللي يخدموا واحد ما عندوش كوارط، يبروفيتيو من la situation ديالو، تاع بلي ما كاش كوارط يحقروا. انت واش رايك في هذه العفسة هذه؟ خاطر كاين بزاف des histoires. كاينين oui كاينين. ما لازمش يا خو، يا خو راك حراق، واحد راه حراق، لازم تعاونو، لازم تبوسيه لقدام، لازم تشوف كيفاش شغل تسي كيف دير كواغط، تشوف كيفاش دير له شغل تعاونو يا خو. تراك بكواغطك دركا، شوف عاون الناس يا خو، عاون ربي يعاونك، ربي اللي يمد، ربي اللي يرزاق، ماشي انت اللي ترزاق. وانت برك راك سبا، عندك bon عندك كاش عفسه هكذا، راك تخدم الحراقه الحمد لله. تشوف تفاص واحد يخدمك c'est un plaisir خويا، ولا لا لا même هو راه في ال risque ومنا mais كاين يسوري. mais عاون يا خو، قادر تسوري خويا، ديروا les fiches de paie واحد ما يهضرش معاه، ولا لا لا، قادر دير كواطك، قادر دير normal يا خو. كاينين الناس يا شريكي قلبهم كحل، ما يخدمك يعطيك 25 اورو، 20 اورو، 15 اورو، normal كاع تجيه في بالو normal. انايا كون الحمد لله كون ندير كواطي قسما ما نطيقش نجيب واحد مدلوفه، نحشم مدلوفه اورو. لا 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 خويا العزيز، راك حقرو تمدلوفه اورو، السيد ما عندوش كواغط، voilà طلع 14 صباح تخدم حتى الوحدة par exemple نقولوا marché كيما راهم يخدموا كاع 80% يخدموا كاع في ال marché هنا في ليون. كاين اللي يخدموا la livraison، وكاين اللي يخدموا على بالك كيف العقليه، كاين اللي يخدموا. فهمت. كيما تحكي لي l'expérience ديالك مع هذا التونسي، est-ce que ريكلاميت ما ريكلاميت؟ ما ريكلاميتش، ما عنديش شغل، انا دخلت جديد ما نعرفش العقلية كيفاه non بقى نروح نديكلاري به خويا. اقسم بالله انا من اليوم فصاعدا درت قاعدة في راسي، اللي ياكلني نروح نديكلاريه، نروح نديكلاريه خويا، اقسم بالله نروح نديكلاريه. هو بكواطو شكون اللي يضرب؟ انت حقرتني، انا نديكلاريك، هاي نقول لهم باللي راه يخدم هذا وراه خدمني ونجيب les preuves، خدمني حقرني ما خلصنيش وانا ما عنديش كواغط ومنا. وهي normalement شحال يخلصك كي تجي تشوف حقك شحال؟ كل خدمة وكيفاه، 50 اورو. كاينين خدمه، كاين خدمة وكاين خدمه، كيما نقولوا les marchés 60 70 75، وكاين la livraison يمدو 80 70، كل واحد وكيفاه، كل واحد شحال. كاينين الاخرين يمدو 40 اورو في ال marché، تخدم عنده ب 40 اورو journée. livraison ما تنساش باللي la livraison راك تخليه ثما خويا، اقسم بالله دارك. انا خدمت la livraison، خدمت la livraison، جمعت ال boîtes، خدمتهم كاع قسما بالله خويا خدمت، mais الحمد لله خدمت بسومه، ما خدمتش فيها، ما حقرونيش. انا حقرني غير التونسي هذاك، والله حقرني غير التونسي هذاك، نوكل عليها ربي حقرني، parce que دخلت جديد ما نعرفش، خدمني ب 23 اورو 50، 7 sur 7. تعرف شنو 7 sur 7؟ تبدا وقتاش تكمل؟ مصير 11 تاع الليل، خلص على 4 تاع الصباح، chaque jour هكذاك chaque jour، ونرقد في la journée ونخدم في الليل. عشت 7 شهور، imaginez انت تعيشها 7 شهور هكذاك، كيف صعيبة ولا لا؟ لا. واحد يخدم parking. وانت في 7 شهور ما حاولش تبدل؟ انا كنت خايف، ما نعرفش، دخلت جديد ما نعرفش كيفاش العقليه، ودخلت petite ville ماشي grande ville وين كاين تاعنا بزاف يوروا لك، يقول لك ما ديرش هكذا، حبس، كاينه خدمة واحدة اخرى كيما هنايا، شغل كاين ولاد حومتنا الحمد لله، شغل ما يخليوك شغل تنحقر على بالك كيف، يشوفك تنحقر يقول لك حبس عنده، روح خدمت عند السيد هذا كيدبر لك خدمة منا خدمة. الحمد لله تنمو طاع ولاد حومه وعلى بالك كيف يا اخو. وثاني صحاب la place هادو ربي يفرج عليهم، راهم يبيعوا الدخان، ربي يفرج عليهم ان شاء الله بخدمه، parce que هنا هما اللي يحبوها. كون ينوض الصباح يروح يحوس على خدمة خويا، اقسم بالله يلقى خدمه. كيف انا راني نخدم، هذا راه يخدم، هذا راه يخدم، هذا راه يخدم، هذا كيف هو ما يخدمش؟ هل انا عندي اربع رجلين باش ما نخدمش؟ ماشي هذا كاين اللي حليل عليه. كيف كيما انا، كيما انت، كيما هذاك يا خو، تسقسي تخدم. المهم ربي يعفو عليهم. كيما حنا دوكا راهو عندنا deux avis، كاين واحد هو يقول لك خدمة كاين تسمى حبسوا الدخان، وكاين هو يقول لك يعني تحبس الدخان تروح تشرش على خدمة خويا. انا خدمت الدخان، انا خدمت الدخان، انا خدمت الدخان، خدمتهم كاع، انا خدمت الدخان، خدمت كل شيء. سيت الدخان درامو حرام ما كانش خدم اخويا الحمد لله، اقسم بالله الحمد لله. تخدم، لازم تخدم يا خويا. فرنسا تجي تخدم، ما تجيش باش تخدم الدخان. انا باش نجي باش نخدم الدخان نريح في البلاد، نروح نخدم. انا خدمت الدخان حسيت واش كيف يحسوا صحاب الدخان. تاع الدخان كيفاش؟ تاع الدخان انا jamais خدمت الدخان خويا. لا انت تقول باللي يا حليل. يا حليل تما كاين هنايا غاش نعرفهم لو كان يصيب خدمة يحبس الدخان. هي واش اسمح لي واش هي واش. وكاين اللي يحبوا خدمة هذه علاه ينوض على 12 يروح الدخان تاعو يبيعو في la place، يبيع جوج كراطش ثلاثة وعنده 70 اورو يولي للدار، فهمت؟ والف الخدمة هذه. mais كاين اللي لو كان تديه يخدم يرمي الدخان عليه، فهمت؟ وربي يفرج عليهم ان شاء الله، عليهم وعلينا. واش نقول لهم انا يا خوتي، غير حبسوا الدخان قسموا بالله. باباك ديما يجرو موراك، ديما في les gardes à vue، ديما يشوف المشاكل. قسموا بالله تحبس الدخان تولي à l'aise خويا العزيز في راسك، تولي تخدم خدمة الدار، تتلاقى من داك مع صحابك كي ما تكونش خدام اوروبا، تلقى مع صحابك تقصر معاهم، اعطيها على الدار خويا العزيز حتى وين يفرج ربي. هذه هي الغربة خويا، اذا حبيت تنجح هذه هي. اخدم، بعث لوالديك للبلاد، احرز والديك في البلاد، ارفد والديك فوق راسك، سقسي على والديك. شنو هي النصيحة اللي تعطيها لخوتنا الحراقه خويا عزيز؟ النصيحة نعطيهم لخوتنا الحراقه، انا نقول لهم الخدمة toujours، الخدمة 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 الخدمة. نوض cherche على خدمة، خدم على روحك وجبد روحك كاع متمهبل هذاك. انا parce que جبد روحك متمهبل هذاك تربيع الدخان. كي تدخل les premiers temps معليش نقول لك انا دخلت les premiers temps ما تعرفش العقلية ومنا ما كاينش خدمة، تروح تنافيكي باش تاكل الدخان، باش تاكل، باش تشرب، باش تخلص كراك. après ça y est يا خو راك تعرف الناس ومنا avancer في حياتك، ما تبقاش في الدخان راسك الدخان يا. parce que انا نعرف عباد هنايا بكواطهم يخدموا الدخان، بكواطهم بولادهم بكواطهم تلقاه يبيع في الدخان. خويا هذوك ما افونساوش هذوك parce que قعدوا كذاك في يا قعدوا كذاك. انت خويا عزيز وشنو هي النصيحة اللي تعطيها les patrons اللي راهم ياكلوا حق الحراقه ويبروفيتيو منها؟ نكلوا عليهم ربي يا خويا، باش نقول لهم انا ما عندي ما نقول، نكل عليهم ربي يا خويا. باش هذا جا حراقه من البلاد قطع البحر وجا لهنا، جا يخدم، جا يدير avenir روحو، جا يخدم، ديتو خدم عندك باش تاكلو في حقه، ربي ما يبغيهاش. انا توحشنا الوالدين حنا والله، انا 3 سنين قريب 4 سنين انا في فرنسا، توحشنا الوالدين، توحشنا البلاد، توحشت ولاد حوبتي. باش نقول لك ما يحسب الجمرة غير اللي كواتو يا خو. كي تكون هنا في فرنسا بلا كواغط ومنا ما قادرش تهبط للبلاد، صعيبة خويا والله غير صعيبة، اقسم بالله. من داك تجيني في راسي نهبط للبلاد ما نوليش، اقسم بالله يا خو. وربي يسترنا وربي يحفظنا، وربي يحفظنا الوالدين ان شاء الله. و dédicace ولاد بلادي وصحاب ولاد حومتي، صحاب درع ميزان، نحبوكم. ربي يوفق الجميع، ربي يوفق خويا عزيز ان شاء الله، تفريها ان شاء الله، نسمع لي غير الخير. ربي يوفق الجميع ان شاء الله، ربي يوفق كاع خوتنا الحراقه. les patrons راهم يخدموا يبروفيتي في la situation تاع الحراقه، خاطر ما عندوش كوارط، نقول لهم ربي يهديكم. ما على باليش كيفاش راكم تقدروا ترقدوا في الليل وانتم راكم كالين عرق تاع ناس، عرق تاع واحد تاع انسان راهو هنايا غريب. ما انتم اللي تعاونوه، ما انتم اللي تبوسيوه باش يدير كوارطو، باش ياكل خبزه حليليه، باش يخدم، باش تعطوا له عرق جبينه برك. هذا ما كان. ربي يهديكم ويهدينا كاع ان شاء الله، ربي يوفق الجميع. وتحية كبيرة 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 لخوتنا الحراقه وين ما كانوا. الفيديو الجاي ان شاء الله. سلام. السلام عليكم خوتي، تهلاو في روحتكم، عليه السلام.